تبريد النيران. يرتاح الحكيم المروي تماماً بسهولة في كل طريق، لا تلازمه رغبة حسية، ونيرانه التي بردت محرومة من الوقود. كل الروابط قطعت، وأبعد القلب عن الألم، يستريح بأقصى سهولة وهو هادئ، وقد وجد العقل طريقه إلى السلام. البوذا كولا ناجا 646. يتفاعل جهازك العصبي الودي والهرمونات المتعلقة بالإجهاد كما رأينا سابقاً لمساعدتك على اغتنام الفرص وتفادي التهديدات، ولكننا ننقاد نحو العاطفة الغير صحية والتي توقد النيران بداخلنا حتى نهزم في الأخير ولا نحصل على السعادة المنشودة. لأجل ذلك لزم تبريد هذه النيران لأجل حلول السلام، وإذا كان في جسمك قسماً للإطفاء فهو ما يسمى بالنظام العصبي نظير الودي PNS، وهو النقطة المثالية المتواصلة مع جميع الأجهزة الرئيسية بجسمك، وبذلك إذا تمكنت من التأثير على جهازك العصبي النظير الودي فستتمكن من إدارة كل أجزاء جسدك. دعنا نستكشف إذن طرق تفعيل الجهاز العصبي النظير الودي، والذي بتفعيله ستحصل على السكينة والسلام الداخلي. أولاً، الاسترخاء التدريجي. إذا كان لديك 3 إلى 10 دقائق، جرب الاسترخاء التدريجي، والذي تركز فيه على أجزاء مختلفة من جسدك بشكل منظم، إما من الأقدام إلى الرأس أو بالعكس. تستطيع اعتماداً على الوقت المتاح لك التركيز على أقسام كبيرة من جسدك، مثال الساق اليسرى، الساق اليمنى، أو على وحدات أصغر كالقدم اليسرى أو القدم اليمنى أو الكاحل الأيسر، وهكذا. فبإمكانك الاسترخاء التدريجي وعيونك مفتوحة أو مغلقة، لكن تعلم أن تقوم بهذا بعيون مفتوحة، لأن هذا يساعد على الاسترخاء بعمق أكثر إذا كنت مع أناس آخرين. كي ترخي جزءاً من جسمك، اجلبه إلى وعيك. لاحظ على سبيل المثال الأحاسيس في قاع قدمك اليسرى، أو قل استرخي بهدوء في عقلك، كما لو أنك تجلب وعيك إلى جزء من جسدك، أو حدد نقطة أو مساحة في ذلك الجزء، ثم جرب ما تأثيره يكون أفضل بالنسبة إليك. إن الاسترخاء التدريجي طريقة فعالة بالنسبة للكثيرين للنوم أيضاً. الزفير الكبير. استنشق بقدر ما تستطيع، ثم احتفظ بهذا الاستنشاق لبضعة ثواني، ثم ازفر ببطء بعد ذلك وأنت مسترخٍ. إن الشهيق الكبير يوسع رئتيك، ويتطلب زفيراً كبيراً كي تعود الرئتان إلى حجمهما المريح، وهذا يحفز الجهاز العصبي نظير الودي المسؤول عن الزفير. لمس الشفتان. تنتشر ألياف الجهاز العصبي نظير الودي في شفتيك، وهكذا يحفز لمس الشفتين الجهاز العصبي نظير الودي، كما يمكن أن يولد لمس الشفتين روابط مهدئة لتناول الطعام، أو حتى للرضاعة من الصدر عندما كنت طفلاً رضيعاً. بما أن الجهاز العصبي نظير الودي موجه نحو المحافظة على توازن جسمك الداخلي، فإن تحويل الانتباه إلى الداخل ينشط شبكات الجهاز العصبي نظير الودي. قد تحتاج للتدريب ليقظة الجسم،
مثال: ممارسة اليوغا وإدارة الإجهاد. تعني اليقظة أن تكون متنبها بالكامل لشيء ما في هذه اللحظة، لا تحاكمه ولا تقاومه. كن فطنا تجاه الأحاسيس الجسدية، وهذا كل ما في الأمر. على سبيل المثال، لاحظ أحاسيس التنفس: يدخل الهواء البارد ويخرج الهواء الدافئ، الصدر والبطن يرتفعان ويهبطان، أو أحاسيس المشي أو مد اليد أو الابتلاع. إن متابعة نفس واحد من البداية إلى النهاية أو خطوة في طريقك إلى العمل يمكن أن توازنك وتهدئك بشكل كبير. طريقة التصور: رغم أن النشاط العقلي يكافئ التفكير الشفوي عادة، إلا أن معظم الدماغ مكرس للنشاطات غير الشفهية كمعالجة الصور العقلية، إذ تنشط الصورة نصف الدماغ الأيمن وتسكت الثرثرة الشفوية الداخلية المرهقة. وكما تستخدم الاسترخاء، يمكنك استخدام الصورة حالاً لتحفيز الجهاز العصبي نظير الودي، أو القيام بتخيلات أطول عندما يكون لديك الوقت لتطوير الصورة، ما يجعلها ملاذاً قوياً للسعادة. وعلى سبيل المثال، إذا كنت تشعر بالإجهاد في العمل، يمكنك أن تستحضر إلى عقلك صورة بحيرة جبلية هادئة لبضع ثواني، ثم تتصور عندما يتوفر لك المزيد من الوقت في البيت أنك تتجول حول البحيرة، وتزيد غنى فيلمك العقلي بروائح الصنوبر الجميلة أو ضحكات الأطفال. موازنة نبض القلب: يتغير معدل نبضات القلب المنتظم في الفترة بين كل ضربة، ويسمى هذا تقلب معدل نبضات القلب HRV. على سبيل المثال، إذا كان قلبك يضرب 60 مرة في الدقيقة، فإن الوقت بين الضربات ثانية واحدة. إلا أن قلبك ليس بندولاً ميكانيكياً، وتتغير الفترة بين الضربات بشكل مستمر. يعكس تقلب معدل نبضات القلب نشاط النظام العصبي اللا إرادي. على سبيل المثال، يتسارع قلبك قليلاً عندما تشهق نتيجة تنشيط الجهاز العصبي الودي، ويتباطأ عندما تقوم بالزفير نتيجة إثارة الجهاز العصبي النظير الودي، أو الإجهاد أو العواطف السلبية أو الشيخوخة. تخفض هذه جميعها من تقلب معدل ضربات القلب. نجد أن من لديهم تقلب منخفض نسبياً في معدل ضربات القلب أقل احتمالاً للتعافي بعد نوبة قلبية. إن السؤال المثير هو فيما إذا كان تقلب معدل نبضات القلب مجرد نتيجة لتأثير الإجهاد وعوامل أخرى، أو فيما إذا كان التغير في تقلب معدل نبضات القلب يؤدي إلى تحسينات مباشرة في الصحة العقلية والجسدية. ما زال الدليل أولياً، لكن الدراسات بيّنت أن التعلم لزيادة كمية تقلب معدل ضربات القلب وتماسكها مرتبط بتخفيض الإجهاد وتحسين الصحة القلبية الوعائية ووظيفة نظام المناعة والمزاج. تقلب معدل ضربات القلب مؤشر جيد على إثارة الجهاز العصبي النظير الودي وتحسين الحالة العامة، وبإمكانك تغييره مباشرة. أجرى معهد هارتمات دراسة عن تقلب معدل ضربات القلب، وطور تقنيات عديدة من أجل تحقيق ذلك. مثلنا هذه التقنيات في هذا النهج البسيط المكون من الأجزاء الثلاثة التالية. أولاً، تنفس بطريقة يكون للشهيق والزفير نفس المدة. على سبيل المثال، عد 1 2 3 4 في عقلك أثناء الشهيق، وكذلك عد مرة أخرى 1 2 3 4 أثناء الزفير. ثانياً، في نفس الوقت تخيل أو اشعر بأنك تتنفس ذهاباً وإياباً من خلال منطقة قلبك. ثالثاً،
استحضر وأنت تتنفس بانتظام من خلال قلبك العواطف السارة والودية في عقلك، مثل الامتنان والتعاطف أو الحب. أو فكر بوقت سعيد بكونك مع أطفالك، أو بالاعتزاز بالأشياء الجيدة في حياتك، أو بحيوان أليف. يمكنك أن تتخيل هذا الشعور يتحرك عبر قلبك كجزء من تنفسك. حاول هذا لمدة دقيقة أو أطول، وقد تدهشك النتائج فعلا. التأمل. ينشط التأمل الجهاز العصبي نظير الودي عبر سبل متعددة. تتضمن هذه سحب الانتباه من الأمور المرهقة والاسترخاء، وجلب الوعي إلى الجسم من خلال تحفيز الجهاز العصبي نظير الودي وأجزاء أخرى من النظام العصبي. للتأمل العديد من التأثيرات والفوائد. يزيد المادة السنجابية في منطقة الإنسولا وقرن أمون والقشرة الجبهية، ويخفض ترقق اللحائي الناتج عن الشيخوخة في المناطق الجبهية التي قويت عبر التأمل. يحسن الوظائف النفسية المرتبطة بهذه المناطق بما فيها الانتباه والشفقة والتعاطف. يزيد من تنشيط المناطق الجبهية اليسرى والتي ترفع المزاج. ترتفع قوة أمواج جاما وانتشارها السريع في الدماغ لدى الممارسين التبتيين ذوي الخبرة في التأمل. أمواج الدماغ ضعيفة، لكن الموجات الكهربائية القابلة للقياس تولد بواسطة أعداد كبيرة من الخلايا العصبية التي تتفاعل مع بعضها بشكل متناغم. يخفض الكورتيزون المتعلق بالإجهاد. يقوي نظام المناعة. يساعد في مجموعة متنوعة من الحالات الصحية بما فيها المرض القلبي الوعائي والربو والنوع الثاني من السكري ومتلازمة ما قبل الحيض والآلام المزمنة. يساعد في ظروف نفسية عديدة بما فيها الأرق والقلق والخوف المرضي واضطرابات التغذية. ثمة الكثير من التقاليد التأملية والعديد من الطرق لممارسة التأمل، وقد يكون لديك طريقتك المفضلة الخاصة. إن المفتاح إلى حصاد الثمار من التأمل هو الوصول إلى ممارسة يومية منتظمة، ولا يهم إذا كانت مختصرة. ماذا لو تعهدت شخصياً بعدم النوم دون تأمل في ذلك اليوم، حتى لو كان لدقيقة واحدة؟ وخذ بعين الاعتبار الانضمام إلى تأمل منتظم ضمن جماعة في منطقتك. الشعور المتزامن بالأمان. يجري الدماغ مسحاً لعالمك الداخلي والخارجي بشكل مستمر لاكتشاف التهديدات. وكما رأينا سابقاً، يعمل نظام الاستجابة للإجهاد عندما يكتشف الدماغ تهديداً. هذا الاحتراس مبرر من حين إلى آخر، لكنه مفرط عادة، وتقوده ردود أفعال اللوزة قرن أمون على أحداث الماضي التي لم تعد محتملة. إن القلق الناتج عن ذلك غير ضروري وغير صعب، ويدفع دماغك وجسمك للاستجابة لصغائر الأمور. يبعد الاحتراس والقلق الانتباه عن التركيز والامتصاص التأملي. ليس من قبيل المصادفة أن التعاليم التقليدية للتأمل تشجع الممارسين على الاختلاء في مكان يعصمهم من الأذى. لنأخذ ليلة يقظة بوذا مثالاً. جلس وظهره إلى شجرة. أخبر شعوره بالأمان دماغه أن بإمكانه استدعاء القوات التي كانت تدير أبراج المراقبة، ووضعها في العمل داخلياً لزيادة التركيز والبصيرة أو إراحتها قليلاً. ثمة نقطتان مهمتان تسبقان استكشاف الطرق المحددة للشعور بأننا أكثر أماناً. الأولى، ليس ثمة شيء آمن بالكامل في الواقع. تتغير الحياة باستمرار. تشعل السيارات الأنوار الحمراء، ويمرض الناس، وتثور بأكملها، وتنشر موجات من الصدمة في أنحاء العالم.
ما من أرض مستقرة بالمطلق، وما من ملجأ مثالي. من باب الحكمة قبول هذه الحقيقة، ويشعرك اعتناقها والمضي مع الحياة بالانتعاش. النقطة الثانية: من أجل بعض الناس، وخاصة من لديه تاريخ مع العذاب، قد يكون تخفيض القلق مهدداً، لأن تخفيض الحراسة يجعلهم يشعرون بالضعف. لهذه الأسباب نتكلم عن الأكثر أماناً بدلاً من الآمن. نرجو منك تبني الطرق التي تتناسب مع حاجاتك الخاصة. ارخي جسدك. يصرف الاسترخاء القلق كما يفعل سحب السدادة من حوض الحمام. استخدم الصور. ترتبط صور نصف الدماغ الأيمن بشكل وثيق بالمعاملة العاطفية. تخيل شخصيات حامية إلى جانبك كجدة محبوبة أو ملاك حارس لتشعر أنك أكثر أماناً. أو تخيل أنك محاط بقبة من الضوء كحقل القوة في المواقف الحرجة. ارتبط بالناس الذين يدعمونك. حدد الأصدقاء وأفراد العائلة الذين يهتمون بك، وحاول قضاء وقت أكثر معهم. تخيل عندما تكون وحدك أنك معهم وتشرب المشاعر الجيدة. تنشط الرفقة ولو كانت مجرد خيال. المودة ودارت فريقك الاجتماعي في الدماغ. كان القرب الجسدي والعاطفي من مقدمي الرعاية والأعضاء الآخرين في المجموعة ضرورة من أجل البقاء أثناء تطورنا التاريخي، وعليه يساعد تنشيط الإحساس بالقرب على الشعور بالأمن. اجلب اليقظة إلى الخوف. القلق والفزع والخوف والجزع وحتى الهلع مجرد حالات عقلية. اعرف الخوف عندما يظهر. لاحظ الشعور به في جسمك. راقبه وحاول إقناع نفسك بأنك يجب أن تكون حذراً. انظر إليه وهو يتغير ويغادر. صف شعورك شفهياً لنفسك لزيادة تنظيم الفص الجبهي من الجهاز الحوفي. لاحظ أن الوعي الذي يحتوي الخوف ليس خائفاً أبداً. استمر بالانفصال عن الخوف. عد إلى الفضاء الواسع للوعي الذي يعبره الخوف كغيمة. استدعي حماة داخليين. تتفاعل شخصيات فرعية مختلفة بفاعلية لتشكل نفساً متجانسة ظاهرياً بتخويل من الشبكة الموزعة للنظام العصبي، لكنها نفس مجزأة في الحقيقة. على سبيل المثال، إحداها ثلاثي مشهور، وهو يسمى الطفل الداخلي، الوالد الناقد، الوالدة الحامية، والثالوث المتعلق بها هو ضحية، مضطهد أو حامي. تطمئن شخصيتك الطفل الداخلي والوالد المربي والوالدة الحامية، وتشجع وتهدئ وتقف ضد الأصوات الداخلية والخارجية سريعة الحكم والمهينة. وهي لا تغريك أو تجمل الأشياء، بل هي راسخة في الواقع كمعلم صلب وحنون وجاد، أو مدرب يذكرك بالأشياء الجيدة عنك وعن العالم. وهو يدعو اللئام من الناس لأن يتركوك وشأنك. شعر الكثير منا أثناء نموه بالخذلان من قبل أشخاص كان ينبغي أن يكونوا حماة أفضل. لا تأتي الآلام الأكثر عمقاً من أولئك الذين يؤذونك، بل من أولئك الذين لا يمنعون عنك هذا الأذى، الذين ترتبط بهم بأقوى الروابط، ومن ثم تشعر بأعظم الخذلان من قبلهم. لذا من المفهوم أن يكون حاميك الداخلي ليس قوياً كما يجب أن يكون. ما يمكن أن تفعله اليوم هو التنبه الخاص إلى عيش تجربة بكونك مع أشخاص أقوياء يهتمون بشأنك ويدافعون عنك. تذوق هذه التجربة وتشربها. تخيل ذلك. قد تكتب محادثة بين حام داخلي وشخصية فرعية ناقدة أو مخيفة، وتأكد أن الحامي الداخلي يؤمن لك حماية قوية. كن واقعياً. اعتمد على قدرات الفص الجبهي لتقيم ما هي فرصة حدوث شيء مخيف.
كم سيكون سيئًا؟ كم من الوقت يمكن أن يدوم الضرر؟ ماذا يمكن أن تفعل لتكافحه؟ من يمكنه مساعدته؟ معظم المخاوف مضخمة، ويبني دماغك توقعات فيما تمضي في الحياة مستندًا إلى تجاربك، وخاصة السلبية منها. يطبق دماغك توقعاته آليًا على الحالات المشابهة عند وقوعها، فإن كان يتوقع الألم أو الخسارة أو مجرد التهديد فسينبض بإشارات الخوف. لكن وبسبب التحيز السلبي للدماغ تكون الكثير من توقعات الألم والخسارة مبالغا فيها أو لا أساس لها أصلا. التوقعات الآتية من الطفولة حتى الأقوى منها على الإطلاق مشكوك فيها. عندما تكون شابا صغيرا يكون واقعك كما يلي: لديك بعض الخيار بشأن عائلتك ومدرستك وأقرانك. لدى والديك وغيرهم من الذين حولك سلطة أكبر مما لديك. ليس لديك الكثير من المصادر بنفسك، لكن الحقائق الجلية وأنت في هذا العمر هي أن لديك خيارات أكثر بشأن ما تفعل في الحياة. الفروقات في السلطة بينك وبين الآخرين هي في حدها الأدنى أو غير موجودة، ولديك الكثير من المصادر الداخلية والخارجية، مثل مهارات التعامل، النية الحسنة تجاه نفسك والآخرين. لذلك وعندما يظهر الخوف اسأل نفسك: ما هي الخيارات المتوفرة لي في الواقع؟ كيف يمكنني أن أتمرن كي أصبح قادرا على الإمساك بزمام السلطة بمهارة للدفاع عن نفسي وللاعتناء بنفسي بشكل جيد؟ ما هي المصادر التي يمكن أن ألفت انتباهي إليها؟ أنت تحاول الآن أن ترى العالم بوضوح دون تشويه أو تشويش أو انتباه انتقائي. ما هي الحقائق؟ يبنى العلم والعمل والطب وعلم النفس وممارسة التأمل على حقيقة الأشياء مهما كانت هذه الحقيقة. يعتبر الجهل في البوذية على سبيل المثال المصدر الرئيسي للمعاناة. بيّنت الدراسات أن تقييم الحالة بدقة أكبر يقود إلى عواطف إيجابية أكثر وسلبية أقل. وإذا كان ثمة شيء يستحق القلق، تعامل معه بأفضل ما تستطيع. إن القيام بشيء ما والتحرك باتجاه الأمام لا يشعرك بأنك أفضل فحسب، لكنه سيحسن الحالة التي تقلقك أيضاً. غذي إحساسك بارتباط آمن. لعلاقتك مع من رعاك في طفولتك وبشكل خاص بوالديك أكبر الأثر على توقعاتك ومواقفك وعواطفك وأفعالك في علاقاتك المهمة كبالغ. تميل أنماط الارتباط إلى الاستمرار حتى سن الرشد، وتصبح قالباً افتراضياً ضمنياً للعلاقات المهمة. إذا كبرت كعامة الناس مع رابطة تجنب غير آمن أو قلق غير آمن، يمكنك تغيير ذلك القالب، ما يمنحك إحساساً أكبر بالأمن في علاقاتك. هذه بعض الطرق الجيدة لفعل ذلك. أولاً، طور فهمك الذاتي للكيفية التي أثرت فيها تربيتك على علاقتك بوالديك، وخاصة في مرحلة الطفولة المبكرة، معترفاً برابطة غير آمنة. ثانياً، اجلب التعاطف مع نفسك عند أي إحساس بعدم الأمان. ثالثاً، ابحث عن أشخاص محتضنين وموثوقين وتشرب الشعور بكونك معهم، وافعل ما بوسعك لكي تعامل بشكل جيد في علاقاتك الحالية. رابعاً، مارس التركيز على حالتك الداخلية بما في ذلك من خلال التأمل. أنت تعطي نفسك اليوم وفي الواقع الانتباه الذي ينبغي أن تكون قد تلقيته في طفولتك. ينشط التركيز مناطق خط المنتصف لدماغك ويساعد على زيادة التنسيق بين القشرة الجبهية والجهاز الحوفي، وهما الركائز العصبية الرئيسة للارتباط الآمن. إيجاد ملاذ. أين وجدت ملاذاً في هذه الحياة؟
تتضمن الملاذات الناس والأمكنة والذكريات والأفكار والمثل العليا أي شخص أو أي شيء يزودك بالملجأ أو الحماية الموثوقة، وهكذا يمكنك أن تتخلى عن حارسك وتستجمع القوة والحكمة. ربما كان حضن أمك ملجأك في طفولتك، أو القراءة في سرير، أو مصاحبة الأصدقاء. قد يكون ملاذك اليوم كشخص بالغ موقعًا محددًا أو نشاطًا، مثال كنيسة أو معبد أو مشية هادئة مع كلبك أو حمام طويل، أو شراكة مع رفيقك أو أصدقاء جيدون أو ربما معلم. بعض الملاذات لا يمكن وصفها رغم أنها أكثر عمقًا، مثل الثقة في القدرة على التفكير والشعور بالتواصل مع الطبيعة، أو الحدس الجذري بأن كل شيء على ما يرام. خذ هذه الملاذات بعين الاعتبار، وهي مقتبسة من البوذية مع بعض المعاني الموسعة. المعلم هو شخصية تاريخية في مركز التقليد الإيماني، مثل المسيح أو سيدهارتا أو محمد، الذي يؤمن به الشخص. الميزات المجسدة بواسطة ذلك الشخص موجودة ضمنك أيضا. الحقيقة نفسها والوصف الدقيق لها، مثل كيف تظهر المعاناة وكيف تنتهي. شراكة جيدة مع أولئك الأبعد عنك على طريق اليقظة، وأولئك الذين انضموا إليك في زمالة قريبة على هذا الطريق. حاول أن تتخذ ملاذًا في شيء أو أكثر كل يوم. قد يكون هذا شفويًا أو غير شفوي، رسميًا أو غير رسمي، أي شيء له تأثير أفضل عليك. فكر بملاذ في عقلك، وكون شعورًا أو فكرة عنه واشعر به في جسدك. كون إحساسًا كم من المفيد لك أن تلوذ هناك كي تنال تأثيره على حياتك، وكي تأتي من ذلك المكان، وكي تحظى بوقايته وحمايته. قل في عقلك بهدوء: أنا أجد ملاذي في، أو أشعر وكأنك تدخل إلى ذلك الملجأ بدون كلمات. لاحظ كيف تشعر إذا دخلت هذا الملجأ. دع ذلك الشعور يغوص ويصبح جزءاً منك.